حاجتين بس انا عايز اعرفهم. اول حاجه، ليه كولر بيعمل كده؟ انت لعبت بنفس خطه الذهاب اللي هي كانت خطه دفاعيه بحت، وانت بتلعب في الذهاب قلنا ماشي عشان انت بتلعب بره ارضك، وسان داونز اصلا فرقه خنيقه. خلاص انت دلوقتي رجعت وبقيت تلعب في العوده، رجعت في قلب بلدك، معاك 80,000 واحد مشجع في قلب الاستاد، يعني دول بس اللي قالوا هي بصوت واحد هيجروا الضم في العروق كده، هيخلي اللي ما بيجيبش جوان يجيب جوان زي ما حصل امبارح. جبنا جون حلو، طب ليه ما تجيبش التاني؟ ليه؟ انت عارف ان احنا لو دخل فينا جون والجون بجونين في حاله التعادل احنا نعيط دم. بدل ما تجيب جون واحد هات التاني واعمل ودافع براحتك يا عم، محدش يقول لك انت بتعمل ايه، لكن ما تدافعش وانت بتلعب جون واحد ولو دخل فيك جون هتطلع. تاني حاجه، ما ينفعش باي شكل من الاشكال اللي حصل في كولر امبارح ان الراجل وهو ماشي يتحدف عليه ميه ويتعامل بالمعامله دي. ده ما ينفعش. ليه؟ لان مدرب النادي من هيبه النادي، فانت عملت كده في مدرب النادي، فانت ضيعت هيبه النادي، انت هتشمت فينا الاعداء. الكلام دوت يحصل ما بيننا مش على مرمى ومسمع الخصم، ما ينفعش. وغير كده الراجل جاب 11 بطوله، يعني الراجل عمل جزء من تاريخ النادي الاهلي، فما ينفعش نعامله كده. ده كان رايي، اهم حاجه رايكم، وما تنساش الفولو واللايك.